غارو كمان لونفيرونمون لو كونتاكت ذي كحرش القرايه ثمسرت يغفل ننسن في ثلاث زماع ادناف يوكلنا ديجي اضغران وذيكمون اذي مغورن امي كواردان نظام وكان نسقادش اياكي النبي غورنا يفكين الحرمه مس فيصل نيت بودا اكستكيلفنس سنفار لا سكولاريزاسيون القرايه يكواردانكي اوتيست ذي دوكلا ديالها نستكفل يكواردانكي دي ولايه في هذا سميتي كان بلي فيصل داون دافافات وغروث يقلان الصنفاكي اوتيست داون دكتور دي سداويت تستويث الطلبه عبد الرحمن ميرا يسمحهم ذي بقايث السلام عليك يا فيصل. لا سلام زلت اللون كويس. السلام عليكم. كنشكر فساتاسين العربيين يعني فرحان قران يدنسا غردا باش نسيوط يعني تيغري يعني وين نهضر كان السيئة الله يخليك كان ديك الشيء نديوسن سي فكاير وكنا نهضر في الحاله اسمي ساكن مي المهدي نسال في الاسم يتولد اكيد يماس هات المهدي نهضر في الدوكلا نهضر فيك باسكو شتي لي ليكزومبل شتي ديا حتى تاسي مولانا يتسول لك الصنفيكسان راه ونسن اوتيست باش هاد السجن قد ورين مبلي اميك افافاتنا ثيمات زمان خدمنا خديم وميثل وغادي يحسن ويزمر هذا يغار انو فو اوتيست ماشي درا منين تبان راه زمان حسن حتى في تمساتك وقبل نهضرات فين قلنا الدوكلايني كنت نهضر في مهدي شحال عمريس 9 سنين توري ساعه الله يبارك شحال يقرا السنه الثانيه بريمير السنه الثانيه ثبت كاين ميس زمان بعد كان يوم ماشي هو ليكزومبل بعد سما سنه ما مخشيش ولد كان ولد يعني باش انظر كايده ولا شونتيون غاساكن اليوم كيف اسمك لا بريمير اني وي ديك السنه اولى كذا السنه الاولى وي ديجا ديك السنه اولى يتعدى لي غار نو يسعى كل وقي التاريخ غير ما اذا يصحن يعطيك صح ما شاء الله اكيد لان ماشي ديول هو نظام دونك دنوالي ثيرا المهدي 7 سنين ديك غا بريمير اني سكو سا مزوالو دي لاكور اوفوتيس السنه الثانيه ايا كيز ما دينا غاتلغل الثمره ماشي كيكد ما تولد يكتب ولدي ولا سيني يكتب تيوالى الحاله ينس مي وين قال ذبابات نتايمات فاس اوفوتيس هاد الثمره يوسد سيون داغون خاطر بصح نشتا بالك 9 سنين قال عمري بصح الانسان ثانيا نكون وشو خاطر هذا الشيء وشو لينا حوايجن الا كان نسوج ضد اكن هذيك الشمن ليكول الكوليج من قارب كنا ورنا الكوليج يعني كيف الكوليج حوايج الخدمه تنقر مولان اسمي مهدي المهدي نعم ثوره باش يهضر اسمي بارك الله صح سنفك الكوراج هكا ماشي مليح اوكي فيصل كل شيء هات اي اكزومبل يعني الامتحان كيف ثاني سعدي الامتحان من سنه مويا شحال ديبو نفي ديميسيورتيس اللغه العربيه ستيزي يعني دي مزيان باش نفك ليكزومبل الكل مولان اذا غرسن اروان سن غرسن مرض التوحد حما كان قار باش نزرم باللي مهدي مس يومتنا فيصل ليزامانس يويناف كتب الناس انت كتب نقري يكتب كلش الناس حوايج خاطر زمري خاطر تصن دونيت سامحه كان بل خاطر كريمو صح عيطان دونيت مني حمل شغرسن لي سبوار ديسن كي نشوف حلا لازم مغرب بصح شوف ليكزامبل حاجه وي اوكي ديون مزيان ديال مثلا اي كي تنظ مبلي هسه واش تصو خديم انتيمات بابات ثلاث تيماتين دا نحبست القرايه خديم هكا الحالين هكا سوا يعني تحبسي مثل القرايه فرنسا نيفو يعني يونيفرسيتير وخدم راه على جات ميس كونساكري باش تمشي جديد ونشتا الحمد لله يعني
تبين فتيحة رزاق. ان شاء الله الله يبارك. وذاك يعاونني يعني انتوراج كنا قارن كويس انشتا يعني ستان اكزومبل كو غاسا كنيو الحمد لله، خاطر واحد لا تهضر بزاف في بالي باش تسيدي لا، لا، يعني علاش؟ مي ستان اكزومبل لا يعني كتقرا كذا يعني لا انا نتولي شي شي الله يبارك. كاين ساكن نبغى انس فايد ديالك هكا. نامك يا كريم وي. طاس نتواشولين وفي من ترى ميكال خدمه انت كي هكا. داروا انسانتي مهلكين كتشيني الثوران كوني ثان لا تحوسها فهمها نعم. مالك الله يبارك زمرد نعم. باش تجد يغرس الطريقه يا أيوة. الطريقه نعم. يوم يعني ذوك خام امك سولا ما تجمعت فيك الوقت يعني يلا الوقت ان شاء الله تفهموا لونفون اوتيست يعني شي ساعه كاينين العذريين يسعى التروب لكن قارن اختلال كاين الكومبورتمون شويه يسعى التواصل كنا قارن نستعرض اين انا كيس التواصل الوحيد الوسطي الخارجي يعني قلنا لونفيرونمون يسعى الديفيكولتي باش هذا يتوصل شغل ما كنا تنقلمون دينس ورس كل شيء يزما تيخدم يسعى الاشكال كايني كويني عنا en français تيديني لي كود سوسيو سما لي ريغل عندنا نكونين سنيت نساكو مثلا الالوان ولا التعامل قوانين التعامل كالواحد العيب انا كانوا هنا غرسن يا سون موند يزمر يروح هذا خما كذا في الدماسكين مي كاكشي ديك نورمال غرس يسبيرمي فهمت لانس الحوايج واش اللي مزيانين نشتري الحوايج تسنسد نورمال طبيعيه كي يخلق ربي في كيس بوتونسيال يوقفش نو لي زونفون دي ساعنا ان تروبل كونشتا ومن بعد نكوني باش تلحقت هذه الحق كايني صافتي ساعه كنت انا نهضر لوتيزم ماشي كيف على كل حال يعني باش تنيني درجات دي دوغري الا وين يسعى نلاحظوا يهضر غاس هذه شعور الترمي يسعى يهضر الوزيك ميتوري يهضر c'est-à-dire يقول لي هضر يباغ اني بغا تيديني يدوموند سيتا وهنا كان زعما نجحد لان دي كان دا بوتيت مازال حقنا نهضر صافت 7 سنين من سنين مازال نتقرا دينا بوتيت حاجه دوتر سوليسيون يعني موازيه للمدرسه ليكول ايتترا ترى نكوني من نخدم الترافايين يعني يا ترافاي اولا دي سبيسياليست كوني باش ماشي لي بار واحد نسن على كل حال مي يا ترافاي دي سبيسياليست نشكر مليح يعني السي يعني نفرش تونيت مسؤول الطلب معروف الدومين يخدم يعني لا سونسيبيليزاسيون وينشتان ويديك لي زونفون يقصدن يخدمن غاريدي كان سند ان بروغرام يعاون مليح لونفونتيس يعني الموند باس ديون البروغرام يون هي لك قرن يستخدم من امريكان كندا بارتو دا شو يبازي فوا شو في زاكتيفيتي دونسينيومون كي سميت البروغراميشن بلار لي زاكتيفيتي دونسينيومون كي سميت مع ناس زعما ظهر لنا بونتيساج سي امبورطون ما يبدو على لاج دو 4 يكون لقاس خدمت دي زاكتيفيتي هذه القيمه هذه الدماستيلو هذه الدم هذه على الحاجه اكو لي ديتاي il faut passer par là تساعدني لاج 4 5 عامين كانتونسيف ما تخدم ديدس اتيسوجدت ليكول هذه يقول اذا قد سوجدت هذه تقامي قلت لا طابلو دي تكررها يقول بقى يا دي تكنيك انشتا سي ان ترافاي اكسونتيي سي واش باسكو لوتيزم دوينس ولاش دواء اونتر ميغيومي دونك دوينس ستيمولاسيون افيك لي زاكتيفيتي التعامل تواصل باش داكتيفي بور اكتيفي ان بو
البوتونسيال يكفرن هذا هي فما فايس هذا في لا بيداغوجي ادابتي يعني سان فون كي يقولوا ذاك يحواج اني فور المجهود الشيخ خاطي صغران مخلفه في وردان ايضا اذا غير قال يولي من باللي كل ما يحرك الناس يقولوا ذاك يقبح بس يقولوا ذي تحرك لكن يزمر هذه لاب يزمر هذه غولي يزمر هذه غلا خاطر من الله وكنا في الصغار ماشي وكنا تيدنا يوجد ما يوجد غير غلط في الصغار دونك كوني هذا الصنف كنا مبلي سي لابسونس دو كونتاكت مع الناس اذا كنا يخدم مجهود يوكن نحفز دي دوقوس باش كنا ندير في نقولوا في كاس جوي ادي تيرور هكا هذا ساعتك ساعه ما دي يعني كثير خاطر لنا تاع الحوايج انت تسوضوا خاطر سي امبورطون الوقت نعلم ليميسيون ضيق يعني نكون نهضر في الواش وليني بوان امبورطون حوايج مازال تهضرها في اللاس وحوايج مرافقه سادير اكومبانيومون داخل المدرسه ويني ماسك يواشو هذا نتفهم باش هذا علمنا سوا كيس قارن الشيوخ انا المدراء لي ديريكتور انا الاكاديميه المهم اين يعني انا كنت دومينيني ان اونفون تيست يحوج مرافقه اللي دون ديزس قرناس اون فرونسي افيس اوكسيليير دو في سكولير تورا غتقنين نستخدم ناس تقنين كتمورا ناظن كوني ساعه شويه روتار هذا الحق افيس ايني اوكسيليير دو في سكولير مرافقه الحياه المدرسيه اتدو دقشيش ما ديكش بورطاي ديدس تساوي ايواشو باسكو سي ان ميليو داجدي تغورس يسينا راه مشيت مع مال امشي كلا قادي مع عندي كلا قادي روح عندي ولا قارد يشم لا كلاس ليكول وي لا طابليس سي دي ديتاي مرافقانيا اسهل المهمه باش تقيم فوالا دي تتابع هذه 5 الصف الواحد لي زونفون شغل سي ان ابرونتيساج الى قل الوقت الى قاس الوقت لا نوي ذاك بالك كرا الشهور ديال طابت اللي كرا سكواس عامين مي طون هذا مادام المرافقين ضروريه لازم تكمل ديدس باش تنجح سميت السكولاريزاسيون لونفون ونزمير راه انا ان بريفي يعني نكس الحقي يوقشيش هذه غر على جال خاطر دويد الاشكال النغثوره قلت راه الواقع اكينين مرافقه امشي تكشمس داخل القسم الواحد الشيخ وراه المشكل باسكو لوبجيكتيف يرنا اصلا حتى ولو الا لي قرناس ريغلومون دو ليكول لي ريغلومون خدمنا سيد باش ننظم باش تستيلار الفوضى ماشي مع الناس باش نمنع قشيش صغار هذا ماشي هو الميساج اللي بغا نسال هذا ريغلومون لابد باش تستيلار الفوضى باش يستيلار السوق لي كل باش كده فهمت كي نقلك فغن كلفظ صنفان البروجي القرايه لا سكولاريزاسيون غوردانكي ذي كوين ذي ولايه في دوكلانوال نعم تنض مبليث وفهم دغفل دا شو يغفلان يسمى ندفني غوردانكي على حسب التجربه نون ذاخر لاكوج على حسب كندير يعني مزوارو نرد يدورك في يعني في المرافقين هذا في لاكومبانيون ما يقولوا ذكي يحوج المرافقه اش حتسمى غورون يغوردان دي دوكلانو كون يغوردان مخالفين على حساب لان زعما كان وذاك ديكلارين يعني خاطر لهم في استثناء لهم ذاك بعدن كنا قرن تمديد مثلا بكايس نسعه كنا مد 30 40 لان ذاك الى حقنا لا سكولاريزاسيون لا ديك مازال دونك لا ذاك 4 سنين 50 لا ديك ارثورات الحق دي كاب اللي جديدا لا 3 سنين لا 4 سنين لا 50 لا 6 سنين 7 سنين 8 سنين وي نكون ثورا اخلاق لا كومباني اللي تم قرنت نخدم ثورا نشكشم ويني يقلن 6 سنين 7 سنين 8 سنين غليكول الى قد شمن باسكو ما يرنا شويه هذوك تاعكم اما ولا نسن الدوله الدار اللي نكرا قبضنا لكل في الجناره مثلا لا ترى شحال سامه غرو نساعد ديك زعما دينا غادي ديزاين بالك اكثر 10 15 يكونوا خطر تنظرام يعني شو دنو دار ولا سكولاريتي يقولوا داكي سا ازرف هذه غار ولاش اول فلاس ماز داكي اول اسكو تقرب غادي من هالن يعرف زناكي سا لي زيكولاكي هذا البريمير هكا نكوني وانت دوك لا شو تخدم دوك لا نخم
يعني يكون يعني في دوكلا غادي شو الموتيف هذا؟ نقصد الموتيف اللي ساكنه ينمهلنا لي ديريكتور كاينين الا الموتيف مزوارو المرافقين اسكو ساعه الحق شم غلقيس وين